السلام عليكم. اليوم باش نحكي ان شاء الله على ال JWT، JSON Web Token، نحكي عليه ان شاء الله بشكل خفيف. donc اول operation اللي يديرها ال user مثلا باش يتحصل على ديك الصلاحيات، لازم عليه مثلا يكري account. donc après ما يدير create account، من بعد يجي يدير login. donc غادي يبعث واحد ال request لمن؟ لل serveur. كي غادي يبعث request لل serveur، automatiquement ال serveur غادي يمشي يولد ولا يجينيري واحد ال token. ما غاديش نقول access token و refresh token، بصح غادي نقول token بشكل عام. okay، هذا ال token يتكون من ثلاثة ديال العناصر. donc العنصر الاول هو ال header، وال header يكون فيه النوع ديال ال token والنوع ديال chiffrement ولا l'algorithme اللي نستخدمها باش نشيفري، صح. الزوجة اللي هي ال payload ولا نقولو claims، وهاد ال claims ولا ال payload غالبا العناصر ديالو كاينين مثلا واحد ربعة ولا خمسة. بصح مثلا يكون عندك subject ولا ال user ID، ويكون عندك expired at، ومثلا وقتاش خرج، و la partie الثالثة اللي هي la signature ولا signature. donc هاد la signature كيفاش غادي نحصل عليها؟ donc serveur عنده private key وكاينه public key اللي تكون معروفة لل serveur والثاني لل client عادي. donc هنا واسم غادي يمشي يدير ال serveur؟ غادي يمشي يشد هذيك ال H، ال header، plus هذيك ال payload. واسم غادي يمشي يدير لهم؟ غادي يستخدم واحد la méthode ديال ال hashing. donc هاد la méthode ديال ال hashing مثلا نسميها H، exemple H، غادي نحصل على واحد la valeur اسمها C، وهاد la valeur C تكون one side. كيفاش one side؟ une fois درت لها chiffrement ما نقدرش ندير reverse، ما نقدرش ندير فك تشفير. يعني انطلاقا من ال C، كون يمدوا لي C، ما نقدرش ندير فك تشفير باش نرجع نعرف واسمي هاد ال H واسم هذه هي ال P، صح. من بعد هذا ال C نابلي عليها ال private key. ممكن ابلي عليها هذا ال private key، مثلا غادي نتحصل على la signature، صحيح، نتحصل على la signature. donc après ما تحصلت على signature، دروك ال serveur يبعث لل client هذيك JWT. دوكا ال user راه authorisé، يقدر دوكا يدير actions، مثلا create account وشحال من حاجه، I mean create post، اي حاجة اي حاجه. donc كي مثلا يدير يكري un post، donc فيه يعاود يبعث شغل request لل serveur، وهذا ال request تكون فيها هذيك JWT. دوكا ال serveur كيفاش يتاكد بلي صح هذا ال token راه جاي من ال client side واللي هو شغل انا جينيريتو، ماشي جاي من جهة واحدة اخرى؟ كيفاش غادي يمشي يدير؟ donc هو كي غادي يستقبل مرة اخرى هذيك ال JWT، شنو غايدير؟ قلنا ال JWT متكون من ثلاثة ديال العناصر: عندك ال header، عندك ال payload، وعندك la signature. donc واش غادي يدير؟ غادي يشد ال H وال P مرة اخرى، صح، ويابلي عليهم قلنا هذيك l'algorithme ديال chiffrement، غادي يتحصل على ال C، صافي، تحصل على ال C. واش غادي يعاود يمشي يدير؟ غادي يشد هذيك la signature اللي جاتو، la signature باستخدام ال public key، غادي شغل يدير فك تشفير هذيك la signature. كي غادي يدير فك تشفير، على واش غادي يحصل؟ غادي يتحصل على ال C، صحيح. donc انا ال S هذه من بعد كي نديرها فك تشفير غادي نحصل على ال C، غادي تجيني هنا ال C وغادي نكومباري بيناتهم، est-ce que هذه يساوي هذه؟ صحيح. question هنا نسقسيو لكم: est-ce que ال C نقدر نعاود ندير له فك تشفير؟ لا، ما نقدرش، صافي. هنا غادي يتاكد باللي صح هذا ال token هذا اللي جاني هو صح ال token اللي انا خدمته. donc غادي شغل ناكسبتي، وهكا ال client يدير الاكشن اللي راه باغيها. نتمنى هادشي يكون مفهوم واضح، وان شاء الله حنا من قدام حنا نخدموا des vidéos اكثر.